السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ديك لا بروبريتي، من بعد غنشوفوا ندوزو لابليكاسيون اي ابري غادي نشوفوا هاد ليكزيرسيس هذا ونرجعوا دابا لا بروبريتي. لا بروبريتي شنو كدير؟ غنديروا فيها واحد ليزون بين لوردر اي راسين كاري و ابري بين لوردر و لو كاري. تبقوا ما نشوفوا مع لا بروبوزي شنو كتقول لنا. دونك خدينا هنا سوا A et B appartiennent à R de réel. La première propriété شنو كتقول لنا؟ si A inférieur ou égal à B tel que A و B بجوجهم بوزيتيف، الوغ شنو؟ ملي غندخل الراسين كاري هنا والراسين كاري هنا ما غادي يتغير والو، لوردر ما غاديش يتغير، غادي يبقى الراسين كاري دو A انفيريور ايكال الراسين كاري دو بي. شنو هو الشرط على او بي؟ خصهم يكونوا بوزيتيف. ملي كتدخل الراسين كاري كيبقى كنحتفظوا بالاوردر. عندنا هنا ا انفيريور بي، ملي غندخلوا الراسين غيبقى الراسين دو ا انفيريور من راسين كاري دو بي. ندوزو دابا لا بروبريتي الثانيه. هنا درنا راسين كاري، دابا غندوزو لو كاري. لو كاري فيها جوج تاع لي كا، فيها الكا الثانيه والكا الثالثه. سي الا كان ا انفيريور ايكال ا بي تيلكو بجوجهم بوزيتيف، الور ملي غندير هنا او كاري وهنا او كاري غادي نحتفظ بالترتيب، غادي نحتفظوا بالاوردر. اشنو هو الشرط هنا باش نحتفظ بالاوردر؟ هو خصهم يكونوا بجوجهم بوزيتيف. دابا الا كانوا بجوجهم نيجاتيف، هنا شنو عندي ا انفيريور ايكال بي ولكن راه بجوجهم نيجاتيف. ملي غندوز الاو كاري اش غادي يوقع؟ غادي يتقلب الترتيب، غتولي ا كاري سوبيريور ايكال بي كاري. انا ردوا البال هنا، ملي ترفع او كاري رد البال واش بجوجهم بوزيتيف ولا بجوجهم نيجاتيف. الا كانوا بجوجهم بوزيتيف غنرفعوا او كاري وغادي نحتفظوا بالترتيب. عندي هنا ا صغيره غتبقى ا كاري هي الصغيره، ولكن ملي يكونوا بجوجهم نيجاتيف ملي ترفع او كاري، باش ترفع هنا او كاري بعدا خصهم يكونوا بجوجهم بوزيتيف ولا بجوجهم نيجاتيف. مزيان، الا كان واحد بوزيتيف وواحد نيجاتيف راه ما غاديش نعرف ملي غنرفع او كاري، ما غنعرفش واش غنقلب ولا لا. خصهم يكونوا بجوجهم بوزيتيف ولا بجوجهم نيجاتيف. الا كانوا بجوجهم نيجاتيف ملي ترفع او كاري عافاك قلب لوردر. ندوزو دابا لابليكاسيون. مزيان، في l'application قالوا لنا on considère les nombres a et b tels que. donc on a عندنا a هي 2 racine 5 moins 3 racine 2. عندنا لو نومبر بي هو لا راسين كاري تاع 39 moins 12 racine دو 10. مزيان، نمشيو لا بروميير كيسيون. لا بروميير كيسيون قالوا لنا مونطر كو a est positif. Donc on a A est égal à شنو؟ هي 2 racine 5 moins 3 racine 2. واحد القضية خصكم تعرفوها هي سي إلا كان إكس بوزيتيف دونك راه إكس est égal à racine كاري ولا الراسين كاري دو إكس كاري. هذا شنو الشرط؟ هو خص يكون إكس بوزيتيف. دونك ديك الدو، شوف هذيك الدو غادي نطبق عليها الدو و 3 راه بوزيتيف، يعني غنطبق عليهم. دوك تعطينا هي الراسين تاع 2 او كاري فوا الراسين 5، هذيك 3 غنطبق عليها، هذه هي الراسين تاع 3 او كاري فوا الراسين 2. هذه غتعطينا هي الراسين 2 او كاري هي 4 فوا 5 هي 20 موان هذه غتعطينا 3 او كاري اللي هي 9 فوا 2 هي 18. مزيان، et on a شنو؟ on a 18 راه inférieur و égal 20. مزيان، الوغ ردوا البال هنا ال 20 و 18 راه عليهم الراسين، دونك هادو بجوجهم بوزيتيف. دونك غادي نابليكي لا بروبريتي الاولانيه، غندخل الراسين والراسين وغادي نحتفظ بالاوردر. دونك الراسين تاع 18 الراسين كاري تاع 18 غيكون انفيريور ايكال الراسين كاري تاع 20. اشنو غندير باش نلقى هادي؟ غنهز هاد الراسين تاع 18 وغنديرها للجهه، دونك غتبقى هنا 0 عطاتنا هي الراسين تاع 20
موا الراسين تاع 18. هذيك الراسين تاع 18 اللي كانت هنا بلوس ملي غتمشي لها غتولي موا. وشنا هي دي؟ راه هي ا. دونك كي داير ا راه بوزيتيف. دونك حنا مونطرينا لا بروميير كيسيون. ندوزو لا دوزيام كيسيون. لا دوزيام كيسيون قال لنا كومباري ا و بي. دونك قلنا بعدا راه عندنا ا بوزيتيف وكي داير بي بي تا هو الا رديتو البال بي راه فيه الراسين كاري ولا فيه الراسين كاري دونك غادي يكون بوزيتيف. مزيان. هنا ما يمكنش نقارن او بي نيتيليزي لا ديفيرونس، ما يمكنش نديرها بلا ديفيرونس. دونك اش غادي نمشي ندير؟ غادي نمشي نحسب ا كاري موان بي كاري. معنى اخر عوض ما نقارن او بي غادي نمشي نقارن ا كاري مع بي كاري. باش نقارن ا كاري مع بي كاري غادي نمشي نشوف نيتيلي لو سين تاع لا ديفيرونس. اي اون ا كاري موان بي كاري. دونك ا كاري هي 2 الراسين تاع 5 موان 3 الراسين دو 2 لو 2 او كاري موان هاد الموا. وشنو هي بي كاري؟ هي الراسين تاع 39 موان 2 الراسين دو 10 هادشي كامل او كاري. دونك هنا غتعطيني ايدونتيتي روماركابل ا موان بي او كاري. دونك هي 2 الراسين تاع 5 لو 2 او كاري موان 2 ا بي بلس بي كاري. الموا هاد الموا هادي ها هي وهاد الشيء او كاري غيمشي يطير راسين كاري مع او كاري غتبقى لنا غير 39 موان 12 الراسين دو 10. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دونك التيكالا شنو غندير دابا؟ غادي نحاول نحسب. دونك 2 او كاري هي 4 والراسين كاري تاع 5 او كاري هي 5. من اخرى تعطينا 4 فوا 5 اللي هي 20. مزيان. نمشي نحسب هادي 3 او كاري هي 9 فوا هاد الراسين كاري تاع 2 او كاري تعطينا هي 2 تعطينا 9 فوا 2 اللي هي 18. مزيان. موان هنا 2 فوا المو ها هي 2 فوا 2 هي 4 4 فوا 3 هي 12 الراسين. هنا الراسين تاع 5 فوا الراسين تاع 2 هي 5 فوا 2 تعطينا الراسين تاع 10. مزيان. هادي راه فايت حسبتها. انا اشنو هو الخطا اللي درت هنايا؟ هو خصني ندير لي بارونتيز. هذا راه خطا. دونك تعطينا هي موان 39 راه درنا الموان معلومه تعطينا بلس مزيان. دونك غتمشي لنا هادي مع هادي عطاتينا هادي هي 38 موان 39 اللي هي موان زان. الوغ كي دير هاد موان زان؟ هاد موان زان راه انفيريور ستريكتومون زيرو. الوغ اشنو؟ الوغ ا كاري موان بي كاري انفيريور ستريكتومون زيرو. الوغ هاد موان بي كاري غنرجع لهادشي غتولي عندي ا كاري دونك غتولي ا كاري انفيريور ستريكتومون بي كاري. هاد موان بي ملي غتمشي غتولي هنا بي كاري. الوغ اشنو غندير هنا؟ انا هنا باغي نكومباري ماشي ا كاري مع باغي نكومباري ا مع بي. دونك اش غندير باش نطير داك او كاري؟ غادي ندخل الراسين كاري. علاش؟ لانهم بجوجهم بوزيتيف. دونك غندخل الراسين كاري وما غاديش يتغير الترتيب. عندي هنا انفيريور عندي هنا ا كاري انفيريور ستريكتومون غيبقى الراسين كاري تاع ا كاري انفيريور ستريكتومون بي كاري. هادشي شنو درت طبقت ديك لا بروميير بروبريتي غير هنا عندي ستريكت غتبقى ستريكت. هادي غتعطينا ا. علاش ا؟ لان ا بوزيتيف. وهادي عاوتاني غتعطينا بي. علاش؟ لان ا و بي بوزيتيف. من هنا لهنا خصك تقول علاش. كار ا بوزيتيف اي بي تا هو بوزيتيف. دونك احنا لقينا كومبارينا ا و بي. دونك راه بي سيبيريور ستريكتومون ا. مزيان. ندوزو دابا ليكزيرسيس. L'exercice قال لنا soit A un réel, B un réel, tel que. Donc, ندير les données. On a A et B بجوجهم des réels.
تيل عندنا ا سوبيريور ايكال 2 اي بي تا هو سوبيريور ايكال 2. مزيان. عطاونا اكس هي الراسين دو ا بلس الراسين كاري دو بي، و إيكغيك هي شنو؟ هي الراسين تاع ا بي بلس 1. نمشيو لا بروميير كيسيون. لا بروميير كيسيون قالوا لنا بغون نطريكو اكس كاري موان ايكغا كاري تيقار داك العجب. دوك غنمشي ننطلق من اكس كاري موان ايكغا كاري ونحاول نلقى داكشي الاخر. اون اكس كاري موان ايكغا كاري. دوك غنمشي لهاديك اكس غندير ليها او كاري، عطاتنا هي راسين تاع ا بلس الراسين تاع بي لو تو او كاري. الموان غنمشي لهاد ايكغيك بلس 1 لو تو او كاري. مزيان. ما تنساوش هادي راها ايدونتيتي ماركابل وهادي حتى هي ايدونتيتي ماركابل. دوكا تعطينا هي راسين دو ا او كاري بلس 2 الراسين دو ا فوا الراسين دو بي بلس الراسين دو بي لو تو او كاري موان خصك لي بارونتيز عافاك هنايا. دونك هادي غتعطينا هي الراسين تاع ا بي لو تو او كاري بلس 2 فوا الراسين تاع ا بي فوا 1 بلا ما تكتبها بلس 1 او كاري. 1 او كاري هي 1. هادي غتعطينا ا وهادي غتعطينا بي. هادي غتعطينا 2 هنا الراسين مع الراسين نقدروا نجمعوا هي راسين ا بي. المهم دوك هادي غيمشي او كاري مع راسين غتبقى لنا ا بي ومع المو هي مو ا بي. مزيان. هادي غتعطينا البلس مع الموان مع البلس غتعطينا موان 2 الراسين تاع ا بي، وهنا البلس ا غتعطينا موان 2. علاش؟ لان البلس مع الموان. دوك شنو غيمشي لنا؟ غتمشي لنا هادي مع هادي. دوك شنو بقى؟ يتيكال شنو؟ يتيكال ا. غنمشي نسبق هادي هي الاولى. علاش؟ من بعد تعرفوا علاش. بلس بي موان 1. انا ا ها هي بي ها هي هاد مو ا بي ها هي وموان 1 ها هي. مزيان. عندي هنا ا وعندي هنا ا، داكشي علاش جبتها حداها باش نفاكتوريزي. دوك غادي نفاكتوريزي بقى. غتعطينا شنو؟ غتعطينا 1 موان بي. مزيان. بلس بي موان 1. مزيان. هنا عندي بي موان 1 وهنا عندي 1 موان بي. ردوا معايا البال. هاد 1 موان بي راه كتساوي موان بي موان 1. دوك غنخرج واحد الموان هنا الموان وهادي غنقلبها. 1 موان بي راه كتساوي الموان بي موان 1. دوك غندير هنا بي موان 1 بلس بي موان 1. مزيان. عندي هنا بي موان 1 وعندي انا غادي نفاكتوريزي بها. اش غتبقى لنا؟ غتبقى لنا نسبق هذه الاولى. الا خبيتها شحال تبقى 1 وهنا الا خبيتها تبقى موان 1. وما تنساوش راه البرودوي كوما دوك نقدر نسبق هذه هي 1 موان لو تو فاكتور تاع بي موان 1. وهذا الشيء هو اللي قالوا لنا بينو. ندوزو لا دوزيام كيستيون. في لا دوزيام كيستيون شنو قالوا لنا؟ كومباري اكس اي. ما تنساوش قلنا اكس كاري موا ايكغيك كاري. ما تنساوش راه كتساوي 1 موا لو تو فاكتور تاع بي. مزيان. اي قلنا كي داير اكس و ايكغيك اكس راه بوزيتيف غادي تكون ستريكتومون بوزيتيف و ايكغيك حتى هي غتكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك راه بجوجهم بوزيتيف. مزيان. دونك هنايا بويسكو هنا اكس و ايكغيك بوزيتيف دونك باش نقارن اكس و ايكغيك غنمشي نقارن الكاري تاعهم اكس كاري موا ايكغيك كاري. مزيان. قلنا ما تنساوش راه قلنا شنو؟ قلنا ا ها هي قلنا ا راه سوبيريور ايكال 2. مزيان. الوغ غنحاول نشوف هادشي هنا شحال يعطينا. دوك شنو غنحاول نشوف لونكادرومون تاع هادشي. دوك غندير موا بن اخرى ضربت في موان 1 وإلا ضربتي في موان 1 راه خصك تقلب الاوردر. علاش؟ لان ضربنا في عدد سالب. مزيان. الوغ شنو باقي خصني؟ غناجوتي 1. دونك 1 موا ا. هنا ملي غناجوتي هنا 1 اش غتولي؟ غتولي موان 2 بلس ا اللي هي موان 1. مزيان. دونك كي داير هاد 1 موان 1 كي داير موان 1 راه انفيريور ستريكتومون 0. دونك كي داير هذا دونك هذا راه ستريكتومون نيجاتيف. ستريكتومون نيجاتيف. مزيان. نمشيو نشوفو ديك بي موان 1.
قلنا عاوتاني قلنا بي تا هي راه سوبيريور ايكال 2 ها هي من لي دوني. اشنو خص هادي؟ خص هادي هي موان 1 دونك غندير بي موان 1 انفيريور ايكال 2 موان 1 هي 1 دونك كي داير 1 راه ستريكتومون بوزيتيف دونك هذا دونك بي موان 1 راه ستريكتومون بوزيتيف دونك ستريكتومون نيجاتيف هو ستريكتومون بوزيتيف اش غيعطينا ستريكتومون نيجاتيف دونك هادشي كامل راه ستريكتومون نيجاتيف دونك كي داير اكس كاري مو ايكغاك كاري ستريكتومون نيجاتيف. سمحوا لي ناخذ واحد اللقطه جديده عفاكم. دونك اشنو لقينا دابا؟ دونك لقينا بان اكس كاري مو ايكغاك كاري راه ستريكتومون نيجاتيف. الور هاديك مو ايكغاك كاري غندير الجهه الاخرى دونك اكس كاري غتولي انفيريور ستريكتومون ايكغاك كاري. الو انا محتاج الاكس و ايكغيك محتاج نكومباري في لا كيسيون 2 اكس و ايكغيك دونك غندخل الراسين كاري هنا والراسين كاري هنا. علاش ما غاديش نقلب؟ لان هادشي راه بجوجهم بوزيتيف وغادي نحتفظوا بالاوردر. كانت هنا ستريكت نخلي ستريكت. هادي شحال كتساوي؟ غتساوي اكس وهادي شحال كتساوي؟ كتساوي ايكغيك. نقولوا علاش من هنا لهنا علاش كار اكس بوزيتيف و ايكغيك حتى هو بوزيتيف. دونك حنا درنا الكومباريزون اونتر اكس ايكغيك. مزيان نمشيو لا تخوازيام كيستيون. مزيان دابا في لا تخوازيام كيستيون قال لك كومباري درنا comparons الراسين تاع 3 بلس الراسين تاع 2 اي الراسين تاع 6 بلس الراسين تاع 1. غنسمي هذا اكس وغنسمي هذا ايكغيك. اون بوز اكس ايكال الراسين تاع 3 بلس الراسين تاع 2 هي ايكغيك هي الراسين تاع 6 بلس الراسين تاع هادي يقدر هاديك 6 نفرقها هي الراسين تاع 3 فوا 2 بلس 1. دوك واش كتلاحظوا هنايا؟ هادي راه غير كا بارتيكولي تاع هادشي غير كا بارتيكولي تاع هادشي. انا الا لاحظتوا معايا شنو هي اكس؟ عطاونا الان شنو عطاونا هنا؟ واخا نساو هادشي d'après la question 2 on a شنو عندنا x inférieur strictement y. شنو هي x؟ هي الراسين تاع a بلس الراسين تاع b. شنو هي y هي الراسين تاع a b بلس 1. هادشي صحيح pour tout شنو ولا pour tout a et b appartient à R اي يكون ا سوبيريور ا 2 اي بي تا هو سوبيريور ايكال 2. هادشي دابري. دوك اش غنديرو؟ غير هادي صحيحه كيف ما بغى يكون ا و بي كيحقوا هادشي. ايوا راه صحيحه بالنسبه لثلاثه وصحيحه بالنسبه لجوج دونك ولا دو. دونك اشنو شكون الكبير هنا؟ دونك ايكغيك. دونك اشنو؟ دونك الراسين تاع 6 بلس 1 غادي يكون كبر من ايكغيك كبر من هادشي اللي هو الراسين تاع 3 بلس الراسين تاع 2. هادشي دابري لا كيسيون 2. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاولوا نبداو في النوسيون تاع لي زانترفال. الله يعاونكم وتهلاو في راسكم.